ديال الصغار والكبار، حيت راه هاد التجربة كيعيشوها الصغار والكبار. نمشي نلبس هذا تشوفوا كي غيجي معايا. ها انتم اخوتي شوفوا الفرق ما بين الفقمه ولا الشوبه. تضعف. دابا خوتي غادي نمشيو لل bateau اللي غيدينا للبلاصه فين غادي نغطسو، وراه نسيت ديالهم غتلقاوهم في ال description باش حتى نتوما الا بغيتو تجربوا الغطس اخوتي. يلا راني متحمس، راه سبقوني ال bateau. يلا اسماعيل يلا. ويلا انت صاحبي. واش متحمس؟ لا صاحبي اول شو الجريه ديال اسماعيل؟ غادي نغطسو فيها، واخا تشوفوني هكا كنبان لكم فرحان ومتحمس، ولكن راه كاينه شوية ديال الخلعة، لحقاش هذه تجربه جديدة ما عمري جربتها. الله الله. وغتهبط مسافة تحت الماء. ناري. واقيلا غير هنا بركة ياك؟ اي ما كرهناش. خويا الشيفور غير هنا بركة. اسماعيل كي داير؟ الناضي ديال بصح. وهذه بعدا بحد ذاتها راه تجربه زوينة. ويا صاحبي داخلين بال bateau وغادي نغطسو وغادي نتلاقاو مع القرش اللي كيدوي لنا عليه هذاك. يا ما حبيبي غنغطسو اخوتي تحت هذا الجبل، منظر كاين الفوق زوين والتحت عاوتاني غيكون منظر زوين. واو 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 واو، الماء صافي يا صاحبي بزاف. داكشي علاش فرحان. ويا صاحبي واو. عنده الحق اسماعيل اخوتي، اول مرة نجي شي بحر ونقد نشوف formation صغيرة، سمعوها اخوتي باش حتى نتوما تستافدوا، داكشي راه بسيط بزاف. تهبطوا معايا ياك، انا اللي كنتكلف لكم بال matériel ديالكم، انا كنلبس لكم matériel، انا كنشد لكم équilibriste تحت الماء. المطلوب منكم هو تحيدوا الازعاج من الودن ديالكم، فاش غنكونوا نازلين غتحسوا بشوية د الازعاج في الودن. pression باش نحيدوا هذا الازعاج هذا سهلة، كنعملوا واحد العملية سميتها ال Valsalva. سدني فك وصوت. غادي نصوت فيه باش ما باش يتحلوا لك ودنيك، باش ودنيك يلا دير داكشي. قال لك الا دار الغطاس هكا يعني بيقول لك انا بخير. فاش نديرها لك انايا، فاش كنديرها لك انا كنسولك فاش واش أنا أنت كندير لك مزيان؟ هكا يعني واش انت مزيان. يعني اسماعيل الا كنتي مزيان غادي ندير ليه بحال هكا. اذا كان عندك شي مشكل كدير هذه الاشارة هذه، هذه كتعني انا ما مرتاحش مثلا. نطلع الفوق مزيان. هذا الاخ هندي تبارك الله عليه، شكرا شكرا جزيلا. جين وفيها الجيلي، واخا هكا غادي نزيدو نلبسو حتى les palmes، وهادو التقالات ياك، هادو هما اللي غنزلو بهم لتحت. التقالات اخوتي. خوتي كما كتشوفوا البدلات راه سبقونا، ودابا ال moniteur حتى هما نزلوا لتحت. السيد الهندي الله يعمر هذا. قالت هادو بغاوني ننزل ما نوليش نطلع. لا لا راه غير غيعاونوك باش تبقى لتحت وتمنظر مع راسك. ياك اخويا هادو ما بغاونيش نطلع معاهم الفوق. ها انت من بعد. برافو اسماعيل، واو فراسك دابا راك لبستي الجيلي ديال الغطس. ناري وليت غطاس. واو واو. دابا اللي يتلف في البحر نزيد نجبدو. واش بتغير راسك بعدا؟ اخويا ضعت مع هادو داروا لي ثقالات. ليه كيفاش يبدا الغطس، حيت راه ماشي غير اجي وغطس اخوتي. عرفتي اش قال لي؟ اش قال لك؟ قال لي ما تضربش برجليك حتى فاش تكون غاطس. سير بشوية. الف على العومان، ها هو راه دار هذيك اللعيبة في فمو باش يستنشق الاكسجين من ديك القريعه. ودابا اخوتي غادي تعيشوا معايا اللحظات اللي عشتها وسط الماء. يلا الله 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 الله. السلام عليكم. انت شكون زاد الفخمه الفخمه؟ يلا حشير لبس بحال الجيلي. هادشي ساهل اخوتي. يلا يلا ديري ديك ال sac à dos. ولا تلبسات. هما اخوتي دابا عطاه فمو باش يدير ليه هذيك اللعيبة ديال التنفس وبقى يتنفس، واخا يدخل تحت الماء غادي يتنفس. ناري ما كرهتش انا نجرب معاهم هذا الشعور هذا. زيد زيد زيد، راه هي اخوتي هذيك ديال خصو دابا يترخى وينعس على ظهرو. باش كتنفع هذه القضية هذه؟ باش يلبسوا مزيان. يلبسوا باش ينزلوا. ويتوالف على داك. زاهي يا خوتي دابا العزاوي راه هو مرخي وناعس على ظهرو، اش كيدير بيدو؟ هالراضي. والله. والله ما عندي ما يتسالى. يلا يلا يلا، ولفتي شوية، ولفتي التنفس. ولفت، سهل سهل سهل. يلا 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 يلا، ولا ولا ولا. حقق وحده من الاحلام ديالي. غتشوف الحوت سعداتهم. يلا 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 يلا، وجد راسك. غيلبسني هذا الماسك الكبير لحقاش داك الماسك. النوبة ديالي غنخليكم تعيشوا معايا هاد اللحظات اللي عشتهم تحت الماء مع الموسيقى والصوت ديال الماء. يا سلام.